السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حياكم الله متابعينا في كل مكان. من وراء عدسة المصدر الإخبارية نلتقي في الحلقة الأولى من سلسلة الحلقة المفقودة بين المدنيين والجمعيات الخيرية والفرق التطوعية، للحديث عن كلام الشارع بما يخص الجمعيات والفرق التطوعية وما هي أعمالهم ومن هم الأشخاص المستهدفون لديهم. نلتقي اليوم بالأخ الأستاذ حسن الحسون، المنسق العام في فريق معا للخير التطوعي. أهلا وسهلا فيك أستاذ. أهلا وسهلا فيك أخي أبو المجد. أستاذي، حدثنا عن فريق معا للخير. أهلا وسهلا فيك أولا أخي أبو المجد، ومرحب فيك بمكتبنا فريق معا للخير. حياك الله، الله يبارك فيك يا رب. نحن فريقنا تأسس بال 2019 وحاليا عم نشتغل على المجال الطبي بالإضافة للمجال الإغاثي، بالإضافة للتوعية الصحية النفسية المجتمعية. أهداف التأسيس، يعني نحن اليوم أي فريق أو أي جمعية بيكون له نظام داخلي، إلى أهداف لتأسيسها. ممكن يكون مثلا في أشخاص مستهدفين صحيح على القائمة لحتى تأسس هذا الفريق. يعني أنتم حسيتوا أنه مثلا الشارع أو المناطق المحررة بحاجة لهي فريق؟ طبعا في عندك أشخاص من ذوي الاحتياجات الخاصة. نحن هدفنا الرئيسي والأساسي بالفريق الأشخاص ذوي الاحتياجات الخاصة بشكل يعني مباشر نستهدفهم، بالإضافة للأرامل والفقراء فقط. يعني ممكن مثلا الأشخاص إذا حكيناها مثلا قدام الأخوة المشاهدين إنه الطبقة بالعامية الميتة خالص، يعني بالضبط نحن بنستهدف هيك أشخاص. وطبعا نحن مكتبنا مفتوح بشكل عام للجميع، يعني إن كان نازح أو عفوا إن كان من الوافدين أو المقيمين بالبلد. الاستهداف بشكل عام كافة الفقراء، يعني ما في كافة الفقراء بالضبط. طيب أخي، إذا هيك حكينا بموضوع المدنيين، كلام الشارع، يعني كلياتنا نحن مثلا بنشوف على مواقع التواصل أو بيتكلموا معنا عن موضوع مثلا الفرق التطوعية أو الجمعيات الخيرية. ممكن مثلا أشخاص كثيرة فقراء من اللي ذكرته أنت مثلا، ولكن غير مستهدفين من قبلكم ولا من قبل مثلا جمعيات أخرى. يعني هالأشخاص ليش ما تم استهدافهم؟ ليش ما تم مثلا التواصل معهم؟ طبعا يا أستاذ أبو المجد، نحن عنا مكتبنا يعني إن شاء الله بنعرف مفتوح قدام الجميع. يعني بحال انه اي شخص او اي اسره، ان كان فقير ان كان مقيم ان كان من الوافدين، زارنا مكتبنا وبس يعطينا اسم الشخص، طبعا بيكون متوافق مع المعايير اللي عنا موجوده عنا ضمن الفريق، ان شاء الله ما نقصر معه. استاذ حسن، شو ردك؟ يعني انا قرات احدى المنشورات عم بيتكلموا انه مثلا الفرق التطوعيه عندها تحيز. نحن عم نحكي بشكل عام، او الجمعيات الخيريه عندها تحيز، ممكن مثلا بتعطي لاشخاص معينين ما بتعطي لغير اشخاص. شو ردك على هذا الموضوع؟ مثلا انت جاك تعرضت لهيك سؤال، او ممكن مثلا انت تشرح للناس ليش مثلا هيك عم بيصير هالشيء ولا ما عم بيصير؟ هلا بالنسبه لهيك شيء لا، نحن ما عنا، ما موجود عنا. نحن يكون هو الكلام بشكل عام. تمام. انا كفريقي يعني كفريق معا للخير التطوعي بأرمناس، نحن هيك شيء ما موجود عنا بالفريق. طبعا نحن ما بنروح بمجال العاطفه، بنروح بمجال العقل فقط. انه كيف يعني الشخص فرضا توافقت عليه معايير فريقنا، نعم. طبعا نحن بنخدمه، ما بنقصر معه، لا بنحيز انه لا بنروح على مجال التحيز انه مثلا رايبي صديقي كذا، لا. نحن هذا الموضوع انه كثير في اشخاص بيقول لك انا فقير وسجلت ولكن ما تم قبولي، او استهدفوا جارنا مثلا عنده مثلا ولدين، انا عندي 5 اولاد. هذا حديث الشارع، هذا حديث الناس كلها عم تحكيه. اذا انت مطلع على المواقع بتشوف هذا الموضوع كثير منيح. شو عندكم خدمات غير الطبي والاغاثي كفريق؟ نحن بالمجال الطبي طبعا عم نشتغل على تقديم الادويه او الاحالات الادويه. كيف يعني؟ رصدنا مثلا عدد من الاشخاص بيحتاجوا ادويه ما عم بيحسوا بيامنوها فرضا، نحن بنحاول ان شاء الله ساعين انه نامن لهم اياها. او ان كان عندهم اصابات فرضا اصابه حربيه او كذا، اذا حسنا نحيلهم فرضا على تركيا. يعني طبعا عندنا حالتين، نحن نحالوا على تركيا وتعالجوا بتركيا، ولحد الان نحن رجعوا على البلد على أرمناس، ولحد الان نحن متابعين حالاتهم. ممكن غير حالات كمان تقدر إن شاء الله ممكن إن شاء الله.
في عمل نسعى وتنسيق إن شاء مع الله. المكاتب الطبية طبعاً. في الخارج. في الخارج، في تركيا. أستاذ حسن، بالنسبة للاستهداف بيكون عن طريق التزكية، ولا أنتم مثلا بتروح بتدقوا الأبواب تمام، أو بتبحثوا بتسألوا مثلا وين في فقراء بالمنطقة؟ الاستهداف كفريق معا للخير، هل هو داخل المنطقة نحن موجودين فيها، ولا ممكن يكون بالمناطق الفرعية، ممكن يكون بغير منطقة؟ نحن هلا حاليا شغلنا داخل مدينة أرمناز، داخل المحور يعني مدينة أرمناز فقط. الاستهداف بيصير عن طريق، نحن عنا بالفريق طبعا فريق طبي، وفريق بالإضافة الفريق الطبي بيطلع معه فريق رصد. بيتم استهداف هالأشخاص إن توافقوا على المعايير الموجودة عنا بالفريق طبعا تخدموا. يعني إن كان غير هيك نحن نسعى ليتخدموا. أستاذ حسن، أول شيء حياك الله على صراحتك طبعا. أهلا وسهلا. ولكن في سؤال بنعتبره الأخير أو قبل الأخير. تفضل. الأشخاص ممكن أنا قرأت عدة منشورات فبيقول إنه إحنا فريق تطوعي، إن كان جمعية وإن كان فريق تطوعي ولا فعالية، فبيقول لك نحن هذا الفريق التطوعي بيقول قدام الناس نحن تطوعية ونحن عم نخدم بالمجان. طيب كيف مثلا كفريق عم يقدر يدبر حاله وهو تطوعي بشكل عام؟ طبعا سؤالك حلو، وانا بتشكرك على هيك سؤال. يعني نحن فريقنا بيعتمد كداعم. انت بدك تقصد لي الداعم. تمام. كداعم فريقنا نحن من اهل الخير اللي بأرمناز الموجودين، ويعني والله يجزينا عنا وعن كل خير ان شاء الله. يعني شو هو التطوع؟ التطوع عمل انساني. نحن كاشخاص نحن غير مأجورين طبعا، وعملنا انساني. ما في أي ما في اي داعم أجر أو اي دخل. لا مادي، ما في أي طبعاً. أجر مادي في بالنسبة لا. لعملكم. طيب أخي حسن، شو ممكن تنهينا هاي الحلقة بحديث بسيط وشيء مختصر عن فريق معا للخير؟ شو بتوجه نصيحة للأهالي اللي ممكن ما يعرفوا من هو، أو ما لسه ما عرفوا من هو معا للخير، كيف عملوا، وشو بتوجه لهم نصيحة لأخوتنا؟ طبعا بحب وجه رسالة لكل الأشخاص اللي موجودين في أرمناز بشكل عام، إن كان مقيم أو كان نازح، وللمحرر بشكل خاص. طبعا فريقنا مكتبه موجود ومفتوح قدام الجميع، وأهلا وسهلا في الجميع، ونحن إن شاء الله ما بنقصر مع حدا. أخي حسن، الأعمال اللي قام فيها فريق معا للخير موجودة التطوعي. طبعا، هي على صفحتنا على الفيسبوك، وإن شاء الله الرابط موجود عندك أخي أبو المجد. بشكل تقريبي، يعني ما بدي أنا الرقم المحدد، كم حالة قام هذا الفريق طبعا بتخديمه؟ من تاريخ 2019 لتاريخ 2021 بشكل تقريبي خدمنا 1200 حالة بشكل تقريبي. أخي أنت قلت لي من شوي إنه في ضمن الفريق في عندكم شيء اسمه نشاط أو صحة مجتمعية أو توعية مجتمعية. كيف هي التوعية المجتمعية؟ ممكن نفهم؟ طبعا هي بتستهدف الأشخاص من فئة مثلا اليافعات أو النساء والأطفال بشكل عام. مثلا في عندك توعية عن ضربات الشمس اللي مثلا هلا جاينا نحن صيف. نعم. ضربات الشمس من نوعين. أنا شفت على الكورونا كنا عم نوعي كمان أشخاص عن كورونا، عن مخاطر مثلا مخلفات الحرب. نحن منوعين ضمن مثلا حملات أو ضمن مكتبنا عن طريق مثلا منشورات أو عن طريق المكتب عنا جلسات توعية. الله يبارك فيكم يا رب، والله يجزيكم كل خير. نتمنى يكون الفكرة وصلت لأهلنا المتابعين حول هذا الفريق، حول العمل. نحن كانت أسئلتنا شوي واضحة وقد تكون جريئة، ولكن هذا العمل الإعلامي. نحن حلقتنا كانت أستاذ حسن الغاية منها ربط الحلقة المفقودة بين المدنيين وبين الجمعيات الخيرية والفرق التطوعية، لأنه كلياتنا عم نشوف وكلياتنا عم نقرأ، وحتى عم توصلنا شكاوي يعني كمكتب إعلامي أو كأشخاص فعالين بالبلد، إنه يا أخي أنا ما عم بيطلع لي، وأنا عندي 10 أولاد وأنا عندي 5 أولاد، وغيري مثلا جاري ممكن يكون عنده 2 3 فعم بيطلع له
من نفس الفريق. فهذا الموضوع نحن بنحب ننوه عليه، يعني بنحب نورجي الحلقة المفقودة هاي ان شاء الله نحسن نربطه، وهي الرسالة تكون للناس. يعني نحن بدنا الشفافية، بدنا يكون الكلام إن شاء الله تعالى المفيد، ما بدنا أي كلام مثلا يكون موجود. هي كان نحن غايتنا من الحلقة، والله يبارك فيكم يا رب، الله يسلمك والله يحفظكم، والله يعطيكم العافية. حياك الله أستاذ، الله يبارك فيك.